بسم الله الرحمن الرحيم كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداه وعمل بسنته إلى يوم الدين. وبعد، فيقول الله تبارك وتعالى: واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون. قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون. قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين. قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم. قالوا طائركم معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون. وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون. وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون. أتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بضر لا تغن عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون. إني إذا لفي ضلال مبين. إني آمنت بربكم فاسمعون. قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين. ضرب الله تبارك وتعالى هنا مثلا للمكذبين الذين أتاهم هذا النبي محمد صلوات الله وسلامه عليه المرسل على صراط مستقيم من الله تبارك وتعالى بهذا الذكر الحكيم. ضرب لهم الله تبارك وتعالى مثل لحال من سبقهم، قرية قبلهم كذبت الرسل وانظروا كيف كان المصير. واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون. وقد ذكرنا في الدرس الماضي أن هذه القرية ذكر الله تبارك وتعالى هذه القرية، لم يذكر أين كانت هذه القرية في أي مكان من الأرض، ولم يبينها النبي صلوات الله وسلامه عليه. ولذلك كل ما قيل في تحديد وتعيين هذه القرية إنما هو ضرب من الظنون التخمين وليس عليه دليل. والعبرة قائمة بما قصه الله تبارك وتعالى من خبر هذه القرية. إذ جاءها المرسلون الذين أرسلهم الله تبارك وتعالى منه إليهم إذ أرسلنا إليهم اثنين في أول الأمر رسولين فكذبوهما فعززنا بثالث. تعزيز تقوية قوينا الاثنين برسول ثالث كذلك، وكلها إلى قرية واحدة ليصدق بعضهم بعضا، ويكون هذا أدعى إلى تصديق الخبر أنهم مرسلون من الله تبارك وتعالى. فقالوا لكن هؤلاء الأقوام المعاندين قالوا أي هؤلاء الرسل قالوا إنا إليكم مرسلون، إن بالتأكيد مرسلون من الله. قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا. قال هؤلاء المعاندين المكذبين من القوم ما أنتم لما يختاركم الله تبارك وتعالى وأنتم بشر مثلنا، فلماذا كان هذا التفضيل واختياركم؟ وما أنزل الرحمن من شيء، فنفوا نزول شيء من الله تبارك وتعالى إليهم، ونفوا نزول شيء قط على كل الرسالات. إن أنتم إلا تكذبون، وحصروهم في الكذب، ما أنتم إلا كذبة تكذبون علينا. فقالت الرسل قالوا ربنا يعلم إنا إليكم مرسلون. قسم منهم بالله تبارك وتعالى الذي يعلم حالهم إنهم مرسلون إليهم. قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين. اعلموا أننا مكلفون فقط بالبلاغ المبين، أن نبلغكم رسالة الله تبارك وتعالى بلاغا بينا واضحا لا شبهة فيه. نكون أدينا المهمة وأخلينا المسؤولية أمام الله تبارك وتعالى، وتبقى مسؤوليتكم أنتم فيما جاءكم من البلاغ، وما علينا إلا البلاغ المبين. وهذا تحذير منهم وإنذار لقومهم أن يعلموا أن الرسل إنما هم مكلفون بإيصال الرسالة
البلاغ المبين لهم. قالوا انظر، يعني ظلمة القلوب، قالوا إنا تطيرنا بكم. تطيرنا تشاءمنا، أصل طير التشاؤم. فبدل انظر هؤلاء يحملون رسالة الله، الرسل هؤلاء إلى القوم يحملون رسالة الله تبارك وتعالى، رسالة الله فيها البشارة، فيها النذارة من العذاب ليتقوه، فيها البشارة بما عند الله تبارك وتعالى من الجنة والخير والنعيم، فيها البشارة بما هو ثمرة الإيمان بالله تبارك وتعالى في الدنيا، لكنهم جعلوا هذا شؤم وشر. قالوا إنا تطيرنا بكم، تشاءمنا من وجودكم وأنكم شؤم علينا. إما أن يكون تشاءموا بهم يعني بدعوتهم وأنه يعني توجسون منهم الشر، أو أنهم رأوا أنه لا يحل الرسل بمكان ثم في من سبق، ثم تكون دعوة الرسل ثم يكون التكذيب إلا وجاء الهلاك بهم. وهذا عليهم للكفرة، يكون الشؤم هنا على الكافر وليس يعني الشؤم من دعوة الرسل، فإن دعوة الرسل إنما دعوا إلى الخير. قالوا إنا تطيرنا بكم. وأصل التطير في لغة العرب هو أن العربي القديم الجاهلي كان إذا أراد أن يعرف بخته ونصيبه وحظه من أمر يقدم عليه في المستقبل، فإنه يأتي إلى طير يكون واقف على الأرض كغراب أو حدأة أو نحو ذلك، ثم يزجره، يأخذ حجر ويزجر الطير، فإذا طرى عن يمينه يتفاءل، وإذا طرى الطير عن يساره يقوم يتشاءم. فالتشاؤم والتطير هو يعني معرفة الشر في زعمهم المستقبلي عن طريق زجر الطير. فقالوا إنا تطيرنا بكم، يعني تشاءمنا من وجودكم عندنا ومن مجيئكم ومن دعوتكم لنا، لئن لم تنتهوا لنرجمنكم ولا يمسنكم منا عذاب أليم. لئن لم تنتهوا يعني عن دعوتكم وأنكم رسل الله ودعوتكم إلى هذا الطريق الذي تدعون إليه لنرجمنكم. واختاروا أسوأ الميتات، وهي الموت بأن يضربوهم بالحجارة حتى الموت. الرجم هو الضرب بالحجارة للموت. لنرجمنكم ولا يمسنكم منا عذاب أليم قبل الرجم، يعني سنعذبكم عذاب أليم بهذا، وعذاب أليم بعد ذلك بالقتل يعني بالرجم. وهذا يعني منتهى الإجرام ومنتهى مقابلة الإحسان بالإساءة. جماعة محسنون رسل مرسلون من الله تبارك وتعالى، من خالق السماوات والأرض إلى القوم، يدعوهم من الله تبارك وتعالى، يبين لهم الطريق وأمر واضح، ولكن يقابلون بهذه الصلف وهذا الكبر وهذا الإساءة والتشاؤم من حالهم، وأنهم إن لم ينتهوا عن حديثهم هذا فإنهم سيرجموهم، وكذلك سيوقع بهم يعني بأسهم وبطشهم وعذابهم الأليم. قالوا أي الرسل طائركم معكم، طائركم معكم، يعني تشاؤمكم هذا إنما هو بسببكم وليس بسبب مجيء الرسل. فإن كفرتم لا شك أنه سيأتيكم ما تتشاءمون منه من العذاب والنكال من الله تبارك وتعالى. طائركم معكم، فبختكم وحظكم ونصيبكم معكم، بأن إذا اتبعتم الحق والخير يعني كان اليمن والسعادة والبركة، وإن اتخذتم طريق التكذيب وطريق الكفر فأبشروا، أبشروا بالعذاب، وأبشروا بهذا التشاؤم الذي تشاءمتموه سيقع عليكم. أين ذكرتم؟ يعني أين ذكرتم بالله تبارك وتعالى وبرسالته وبما يعني ينتظركم من جنة وخلد ونعيم إذا اتبعتم طريقه، وكذلك ما ينتظركم من عذاب إذا تنكبتم طريقه. أئن ذكرتم بهذه الذكرى تقوم علينا على هذا النحو وتكفروا بالله تبارك وتعالى وتهددون وتقولون نرجمكم. أئن ذكرتم بالله فيكون هذا ردكم على يعني هذا التذكير. بل أنتم قوم مسرفون، بل الحقيقة والواقع أنتم قوم مسرفون مجاوزون الحد. الإسراف مجاوزة كل الحدود، فقد جاوزتم الحد في التكذيب وما ما وقفوا عند التكذيب، بل التهديد والوعيد لهؤلاء الرسل وإنذارهم بأنهم سيقتلونهم. بل أنتم قوم مسرفون متجاوزون كل الحدود في العناد والتكذيب ورد الحق.
قال جل وعلا: وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين. انظر، هذا يعني هذا المؤمن الوحيد، وهذا الرجل سمع مقالة الرسل فجاء من أقصى المدينة إلى يعني قومه الذين يجادلون هؤلاء الرسل. وهذا فيه إيمان وفيه سعي بهذا الإيمان وتكلف له، لأنه جاء من أقصى المدينة يعني من أبعد مكان فيها. رجل منهم يسعى، والسعي هو الاشتداد في المشي، يعني يمشي مشيا حثيثا ساعيا. قال لقومه يا قوم اتبعوا المرسلون. نادى قومه يا قومي، يا جماعتي، يا أهلي، اتبعوا المرسلين. أمرهم باتباع المرسلين، المرسلين من الله تبارك وتعالى. اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون. يعني ما العيب في هذا؟ هؤلاء ناس لا يسألونكم أجر على إبلاغ هذه الرسالة، وبالتالي لا مانع، لا يعني حجة عندكم ولا مانع يمنعكم من اتباع هذا. ما هو في تكلفة أنكم ستدفعون، يقول لك احنا نبلغهم بهذه البلاغ ونخبركم بهذا الخبر العظيم مقابل أجر، لا، إنما يعطونكم إياه مجانا بدون شيء. اتبعوا من لا يسألكم أجرا ثم وهم مهتدون. هم أهل هداية، أنهم على الهدى وعلى النور، ليسوا قوم أهل ضلالة ولا يدعون إلى ضلالة، بل يدعون إلى الهدى، إلى توحيد الله تبارك وتعالى وعبادته. اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون، ثم بين إن دعوتهم هداية. وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون. يعني ما الذي في هذا؟ ما الذي في هذا دعوة الرسل الذين يدعونكم إلى أن تعبدوا ربكم وخالقكم وإلهكم، فهم قد دعوكم إلى إلهكم وربكم وخالقكم. وما لي لا أعبد الذي فطرني. إيش اللي يمنع من هذا؟ بل هذا الحق والواجب. الذي فطرني أنشأني أول مرة، خلقني، فشلون ما أعبده؟ كيف لا أعبده؟ كيف لا أقوم بحق شكره؟ كيف لا أذل له ولا أخضع له العبادة ذل وخضوع وطاعة؟ كيف لا أؤمن بمن خلقني وهو يدعوني إلى هؤلاء الرسل يدعوننا إلى من خلقنا، من فطرنا. وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون، وأن مرجعنا إليه سيحاسبنا. فما أخاف؟ كيف ما أعبد هذا؟ كيف ما أعبد الرب الذي هذا شأنه، هو خلقني ثم مرجعي إليه بعد ذلك. وما لي لا أعبد، يعني ما المانع من هذا؟ ما الذي يمنعني هذا؟ بل هذا هو الأمر المتحتم الواجب عند كل ذي عقل وعند كل ذي بصيرة. وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون. أأتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بضر لا تغني عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون إني إذا لفي ضلال مبين. يقول روح أعبد آلهة، معبودات غير الله تبارك وتعالى. إن يردني الرحمن بضر لا تغني عني شفاعتهم شيئا. لو أراد الله تبارك وتعالى الرحمن خالقي وخالق هذه السماوات أراد ضري، ما تنفعني هذه الآلهة التي أعبدها، إيش تغني عني؟ تغني تفيد، يعني لا تفيدني شيئا. لا شفاعتهم عند ربي سبحانه وتعالى ما تفيدني شيء. فأنا أكون ضال أن أتمسك وأعبد آلهة من دون الله لا تنفعني. إن أراد الله تبارك وتعالى عقوبتني فلا تنفعني شيئا. أتخذ من دونه آلهة، سؤال للاستنكار، وبين أن هذا أمر جدا منكر. إن أتخذ إله ما يحميني من غضب الله تبارك وتعالى ومن عقوبته، لأن الله هو مالك الملك الذي بيده ملكوت كل شيء. أتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بضر لا تغني عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذوني، يعني من عذابه ما يقدروا ينقذوني إذا عذبني الله تبارك وتعالى. أي آلهة، أي إله أعبده من دون الله، ولو كان ملائكة الرب تبارك وتعالى، أصنام، شمس، قمر، كل هذه لا يمكن أن تنقذني من عذاب الله تبارك وتعالى. إني إذا لفي ضلال مبين. إني إذا لو أني عبدت إلها غير الله تبارك وتعالى أكون ضلالا بينا واضحا لا شك فيه، لأني أعبد ما لا يفيدني شيئا ولا يدفع عني من عقوبة الله شيئا. ثم تشجع وتقوى وقال إني آمنت بربكم فاسمعون. إني للتأكيد
يتكلم هذا الرجل المؤمن الذي جاء من أقصى المدينة يسعى ويؤازي الرسل ويعلن إيمانه، قال إني آمنت بربكم. وهنا قال بربكم اللي هو خالقكم ورازقكم ومتولي شؤونكم. وفي هذا بيان إنهم ما يقدروا يسوي شيء، لأنهم في قبضة ربهم، في قبضة خالقهم ومولاهم سبحانه وتعالى، وأنه مؤمن بربهم، برب الجميع سبحانه وتعالى. إني آمنت بربكم فاسمعون، ليسمعني الكل، كلكم اسمعوني، أنا أعلن يعني إيماني بالله تبارك وتعالى وأظهره وأبينه. ما كان من هؤلاء المجرمين الذين سمعوا هذا. انظر الحجة البينة الواضحة التي قدمها هذا المؤمن، والتي أعلن في نهايتها أنه مؤمن بالله تبارك وتعالى، فقاموا عليه فقتلوه. هذه النتيجة. انظر يعني الكفر والجحود، وقاموا على هذا. أصبح هذا يعني عبد الله، والذي قام لله، الشخص الوحيد الذي آمن من القرية ونسب إلى الله تبارك وتعالى، فقاموا عليه فاعتدوا عليه. هنا بقى وقع عليهم الإثم والغضب. قال أول شيء، قال إني آمنت بربكم فاسمعون، فقتلوه. أول ما قتلوه قال الله تبارك وتعالى مباشرة قيل ادخل الجنة. قتلت في سبيل الله تبارك وتعالى شهيدا، ادخل الجنة. فانظر الجزاء أول شيء مباشرة، وذلك أن من يقتل في سبيل الله لله تبارك وتعالى قام بكلمة حق لله فقتله المجرمون، فإنه يدخل الجنة رأسا، يدخل الجنة قبل يوم الحساب، يدخله الله تبارك وتعالى، كما قال جل وعلا ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون فرحين بما آتاهم الله من فضل ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. فهم في نعيم ويبشرون من وراءهم أنهم في نعيم. قيل ادخلوا الجنة. فأيضا انظر، مع أن قومه قتلوه لكن تحسر على قومه، قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين. يا ليت قومي، طبعا أصبح في غيب، وهم ما زال هؤلاء المجرمون في إجرامهم ويظنون أنهم فعلوا يعني ما يحمدون عليه، وأنهم انتصروا على هذا الذي خرج منهم وأعلن يعني كفره بدينهم، لكن وهو الآن أصبح في جنة الله تبارك وتعالى ورضوانه، لكن لم يحمله الحقد على أن يخفي هذا، بل قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي. يا ليت تمني، يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين، بأن الله غفر لي ما سبق من الشرك والكفر السابق وجعلني من المكرمين الذين يكرمهم الله تبارك وتعالى وأدخلهم جنته. أراد أن يوصل رسالة، أراد أن يوصل رسالة، تمنى أن يرسل رسالة وهو في النعيم المقيم إلى قومه، يتمنى أن توصل لهم هذه الرسالة حتى يغيروا موقفهم ويتركوا كفرهم ويتحولوا إلى الإيمان، فإن هذا مآل أهل الإيمان. فانظر قلبه الطيب، لا إله إلا الله، قلب المؤمن الطيب لم يحمل يعني حقده وحسده لهم إلى الآخرة وخليهم على عماهم حتى يقابلوا العذاب، بل تمنى أن يعرفوا الحقيقة، تمنى أن يعرفوا الحقيقة والمآل الذي آل إليه هو من جنة الله تبارك وتعالى، لعلهم يعني يتركوا ما هم فيه من الكفر والشرك والعناد. قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين. ثم أخبر الله تبارك وتعالى طيب ما مصير هؤلاء المجرمين الذين تحدوا يعني رسل الله على هذا النحو واعتدوا على عبد الله على هذا النحو الذي لم يحمل لهم إلا يعني دعوة يدعوهم فيها إلى الله تبارك وتعالى، دعوة مخلصة، ما سبهم ولا شتمهم ولا قام ضدهم بعصا ولا بعقوبة، وإنما دعوا من الله تبارك وتعالى. قال يا قوم اتبعوا المرسلين، اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون، وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون، أتخذ من دونه آلهة يردني الرحمن بضر لا تغني عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون، إني آمنت بربكم فاسمعون. هذا كل الذي قاله من دعوته قومه إلى الله تبارك وتعالى، ولكن قتلوه.
طيب هذا اعتداء، اعتدوا، كذبوا الرسل واعتدوا على عبد الله تبارك وتعالى. قال جل وعلا: وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون. وما أنزلنا، الرب يذكر الله تبارك وتعالى ويخبر أنه ما أنزل على قومه من بعده من جنود من السماء، الملائكة لتقهرهم واديت، لأنهم لا يستحقون. من البشر؟ من هم ليقوموا يعني بمعاندة الرب تبارك وتعالى؟ قدرة الله تبارك وتعالى عليهم عظيمة، أن هلاكهم إنما يكون على شيء يسير، لا يحتاجون إلى إنزال جنود عظيمة من السماء لتقهرهم وتعاقبهم. قال جل وعلا: وما أنزلنا على قوم هذا المؤمن من جند من السماء ليقهروهم ويعاقبوهم وما كنا منزلين، لأن أمرهم ليس هكذا بعزيز على الله تبارك وتعالى، لا يستحق هذا. إن كانت إلا صيحة واحدة، صيحة واحدة من ملك واحد، أرسل الله تبارك وتعالى الملك بصوت واحد صاح فيهم صيحة واحدة فإذا هم خامدون. إذا الفجائية، يعني بمجرد ما صاح فيهم الصيحة فإذا هم كلهم خامدون على الأرض. الهمود وذهاب يعني الموت على الأرض، فإذا هم خامدون. فأنتم يا من تعاندون الله تبارك وتعالى وتكذبون رسله، ما أنتم يعني اعلموا قدرة الرب تبارك وتعالى عليكم، وأنكم لستم على الله تبارك وتعالى، يعني ليس بعزيز على الرب تبارك وتعالى أن يعاقبكم بأي عقوبة، أن يهلككم بأدنى يعني الأسباب. فهذا سبب يسير جدا من الأسباب، صوت ملك من ملائكة الله تبارك وتعالى يعني صاح فيهم هذه الصيحة فأخمدهم الأرض. ثم قال جل وعلا: يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون. يعني فليتحسر المتحسرون على العباد، عباد الله تبارك وتعالى، الناس. يعني حال هؤلاء الناس تستدعي أن يتحسر عليهم ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون، وبالتالي يأتيهم هلاك الرب تبارك وتعالى وقوته. فالناس في كل عصورهم وكل دهورهم كان هذا حالهم، ما يأتيهم من رسول، أي رسول يأتيهم إلا كانوا به يستهزئون. والحال أنه رسول الرب، هذا رسول الإله، رسول الله سبحانه وتعالى، يأتيهم الله اختاره وأرسله فيهان ويستهزأ به. وكل رسول أرسله الله تبارك وتعالى لم يقابل من قومه ومن الملأ من قومه إلا بالاستهزاء والسخرية، بدءا من نوح عليه السلام الذين قالوا: ما نراك إلا بشرا مثلنا وما نراك اتبعك إلا الذين هم أراذلنا بادي الرأي وما نرى لكم علينا من فضل بل نظنكم كاذبين. ثم رسول إثر رسول إثر رسول إلى أكمل الرسل وأشرفهم وأعلاهم منزلة محمد بن عبد الله صلوات الله وسلامه عليه، الذي لم يكن به عيب قط، لا في خلقه ولا في أخلاقه. ومع ذلك وجد من قومه أنهم كانوا يقولون: وإذا رأوك إن يتخذونك إلا هزوا. أهذا الذي بعث الله رسوله؟ أهذا الذي بعث الله رسوله سهل الاستهزاء به؟ إن كاد ليضلنا عن آلهتنا لولا أن صبرنا عليه. فالاستهزاء به ما هذا شأن كل العباد، كل الأمم التي أرسل الله تبارك وتعالى إليها رسله لم يقابل الرسول إلا بالاستهزاء. ما يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون. ثم قال جل وعلا: ألم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون. هذا تذكير من الله تبارك وتعالى بهذه الأدلة البينات والمثلات التي سارت في من قبلهم. يعني ألا يحملهم هذا على الاتعاظ والاعتبار؟ ألم يروا، يعلموا كم أهلكنا قبلهم من القرون، كم التكثيرية العددية، يعني قرونا كثيرة. والقرن هم الناس المجموعون في قرن واحد مجتمعين بعضهم مع بعض، أهلكهم الله من قرون كثيرة. أنهم إليهم لا يرجعون، أنهم لا يعودون مرة ثانية إلى الدنيا. شوفوا الآن سبقت هذه ثمود
أهلكت. هل عاد أحد منهم؟ عاد، أهلك الله تبارك وتعالى قرى لوط، قوم فرعون، قوم نوح، كل هذه أمم أهلكها الله تبارك وتعالى ومن آبائهم وأجدادهم، ولا أحد يرجع إليهم، لا أحد يرجع إلى الدنيا مرة ثانية. فهذا ما يكون لهم عظة واعتبار أنها فرصة واحدة، وأن الجميع قد انتقل إلى الله تبارك وتعالى، وأنه سيحاسب بين يديه جل وعلا. ألم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون، وبالتالي أنهم سيلحقون هؤلاء الذين ذهبوا يعودون إلى الله تبارك وتعالى. وإن كل لما جميع لدينا محضرون. إن كل، يبين الله تبارك وتعالى بأن كل هذه القرون سيجمعون عنده ويحضرون عنده. وإن كل، أي من القرون التي أهلكها الله تبارك وتعالى، لما جميع، كلهم جميعهم لدينا عند الله تبارك وتعالى محضرون. والمحضر هو الذي تحضره الملائكة، وذلك أنها تجمعهم وتحشرهم وتأتي به. بمجرد ما ينشق عنه القبر فإنه يساق أمامك. يوم يتبعون الداعي لا عوج له، يتبعون الداعي من الملك الذي يدعوهم: اخرج، سر إلى هذا المكان، فيسير، لا عوج له، ما يعوج منهم أحد، لا يمينا ولا شمالا. ألم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إلينا لا يرجعون وإن كل لما جميع لدينا محضرون. ثم شرع الله تبارك وتعالى يبين الآيات العيانية البيانية التي تدل على قدرته على الخلق الثاني سبحانه وتعالى. قال: وآية لهم الأرض الميتة وأحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون. هذه آية لهم، علامة على أن الله تبارك وتعالى قادر على أن يحيي الموت. وآية لهم الأرض الميتة الجافة الجلدة التي لا حياة فيها في نفس الأرض ولا نبات فيها، والنبات حياة، أحييناها بالمطر، ينزل عليها المطر فإذا بهذه الأرض الجافة الجلدة الخاشعة تهتز وتربو فتحيا، باطن الأرض نفسه يحيا وتكون في حركة حياة، ثم ينبت هذه الحياة النباتية بكل ما فيها من الزينة والزخرف والجمال والألوان والبهاء، حياة كاملة. انظر حياة الزهرة والزرع النضير والثمرة الناضجة والشجرة يعني المورقة المثمرة. وآية لهم الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون. أخرجنا من هذه الأرض التي كانت ميتة في يوم من الأيام بعد أن حيت حب من كل الحبوب، من القمح والشعير والأرز وغير ذلك، فمنه من هذه الحبوب يأكلون. جعل الله تبارك وتعالى من هذه الأرض الجافة الجلدة جعل منها حب يؤكل، وهذا الحب وما فيه من فوائده ومنافعه وطعومه منها يأكلون، هم يأكلون منها. شيء طيب شلون خارج من باطن هذه الأرض. فانظر قدرة الرب تبارك وتعالى، هذا أمر معجز، هذا أمر الخلق على هذا النحو أمر معجز. فإحياء الأرض التي كانت ميتة على هذا النحو، إحياؤها بالنبات على هذا النحو، وإخراج منها هذه الثمار على هذا النحو، أمور كلها معجزة، أمر معجز خارق للعادة. كيف خرج يعني النبات الحي من الأرض الجافة الجلدة من تراب؟ وجعلنا فيها جنات من نخيل وأعناب وفجرنا فيها من العيون. وجعلنا في هذه الأرض فيها جنات بساتين من نخيل. قدم النخيل لأنها أشرف وأفضل أنواع الأشجار، لما فيها ثمار النخيل هو معدود في الفاكهة مع الفواكه، وفي الطعام مع الأطعمة، وفي الشراب مع الأشرمة، وفي الدواء مع الأدوية، ففيه كل المنافع التي في الطعام. من نخيل وأعناب، جمع عنب وهي مشتركة، الأعناب كذلك مختلفة الطعوم والألوان والأشكال، وجاءت بعده كذلك لشرف هذه الفاكهة. وفجرنا فيها من العيون، فجرنا في هذه الأرض ينفجر الماء من العيون، عيون الماء الجارية، وهذا أمر
يعني من أدلة قدرة الرب تبارك وتعالى في إخراج النخيل والأعناب من الأرض الميتة وتفجير الماء منها، كل هذا من دلائل قدرته وعظمته سبحانه وتعالى، وأنه عندما يخبر عباده بأنه سيحيي الموتى هذه دلائل القدرة. فانظروا هذا لتعلموا هذا. نقف هنا ونكمل إن شاء الله في الحلقة الآتية. استغفر الله لي ولكم من كل ذنب. صلى الله وسلم على عبده ورسوله محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم.